صافي وزايد بالحضور، عندما برق تلالا على صدوق المطار. مرحبا باللي لفانا يزيد النور نور، يا هلا والعود الازرق يفوح من الجمر. بالضيوف اللي لفوا حافلنا من كل صوب، ارحبوا ثم ارحبوا كلكم يا من حضر. ليلة فيها اجتمعتوا عند مكملة الوجود، عزوة تحمي مواقفها على طول الدهر. باسم ربعي كل ابوهم من حضر منهم ينوب، من عمام ومن خوالات يشرف افتخر. واطيب الافراح للعريس هدي يا هبوب، وانثري ورد التهاني والرحيق من الزهر. صير ميل له هرج هرجه على الناس محسوب. السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير. لا فيديو تاع اليوم بغيت نشارككم طارطو سيترون. درت طارطو سيترون جات بزاف بنينه وخفيفه، سورتو على بالكم فيتامين سي مع هذا الفيروس ربي ينجينا وينجيكم، مليح يقوي المناعه. دونك جربتها وصدقت لي جاتني بنينه بزاف، قلت نبارطاجي معكم هاد لا فيديو وان شاء الله تجربوها. ودرت هكاك شغل ديكوريتها بشويه ورد، شويه نعناع، ترونش دو سيترون، زعما شغل باش تعطي نظره شابه. وهذا الورد هكا طبيعي، غسلته قبل مليح، شللته مليح، عاد خليته شغل كطر مليح من هذاك الماء وديكوريت به. وكيما راكم تشوفوا لاباط راهي رقيقه زعما ماشي غليظه، ولا كريم جات بنينه. المهم تبعوا المقادير وجربوا الوصفه. هنا عندي 250 غرام تاع فرينه راني مغربلتها ديجا. عندي 125 غرام تاع دهان بدرجه حراره الغرفه، 2 مغارف حليب، عندي حبه بيض ورشه تاع ملح. هذا مكان ندو الفرينه تاعنا ونديرو فيها رشه الملح هي الاولى، ومن بعد نهودو هذاك الدهان فيها. هنا فت هكا شويه فرينه وقعدت نمسح فيها هذاك الدهان باش ما نخليه حتى غرام، باش ندير 125 نيشان كامله. دونك ومسحته كاع مليح، ومن بعد غير بصباعي قعدت ندخل في هذيك الفرينه مليح في هذاك الدهان غير بصباعي كيما هكا. من بعد كي نتحصلوا على شغل فرينه هكا كيما نقولوا مدهونه مليح، نبقوا نحكوا فيها هكا بين يدينا باش تجيك شغل لاباط مرمله، تجي هشيشه خفيفه ومرمله. نديروا غير هاد الحركه كيما هكا. من بعد ندو حبه البيض نديروها، وندو تاني سمحولي هنا هذيك النقطه تاع البيض طاحت مع البيض، انا ما نبغيهاش تقعد في الكاطو ولا دائما نقلعها. و2 مغارف تاع حليب، ونبقى نلم في العجينه تاعي غير بصباعي. هذه لاباط صاري لها كيما الصابلي، ما يلقش تعجنوها، كان تعجنوها ما تجيش مليحه. غير بصباحكم كيما هكا، وحاولوا تدخلوا هذاك البيض مع هذاك الحليب مليح تتحصلوا على عجينه طريه. ها هي ديجا غير دروك صاي بدات تلتملي العجينه. من بعد ديروها في فيلم اليمونتير ولا في ساشي ولا، وخلوها تريح في الفريجيدير واحد نص ساعه ولا اكثر. هي على قد ما تريح على قد ما لاباط تاعك تجي مليحه. كاين اللي بغي يحلها بالفرينه، انا دائما زعما شغل لي بات زعما جو بريفير نفضل نحلها بين 2 ساشيات. منها ما نزيدش زعما في لا روسيت الفرينه، ما نزيدش شغل نشف لاباط، منها شغل لاباط تاعي تجي سوبل. كاين دي بات وين نستعمل الفرينه بصح كيما هكا بات صابلي و لا بات بريزي وكاع ما نبغيش زعما شغل نزيد فيهم الفرينه. عندي هنا بلا راني ديجا دهناته ورشته بالفرينه. لا عندك بابي كويسون ديري بابي كويسون، وتحطي لاباط تاعك وتساوي هاك شغل مليح في البلا غير هكا بصبعك. لاباط راهي طريه زعما تسيح فيك كيما نقولوا، وتبقي هكا تضغطي تسقميها مليح. وهذوك الحواشي كما نقولوا حنايا الزياده تقلعيهم غير بخدمي ولا سكين. ومن بعد تطلعي، حاولي تطلعي هكا لي بوردور الحواشي باش كي ديري من بعد لا كريم تاعك ما تلصقلكش كيما نقولوا في البلا. غير هكا بصبعنا نجيبوا فرشيطه ولا كارفو ونثقبوا لاباط تاعنا مليح، وما نسوش تاني لا بوردور، ما نسوش الحاشيه تاني نثقبوها مليح. ندخلوها في الفوغ الطيب على 180 درجه حتى تحمر لنا لاباط مليح. تبغوا تزيدوا تحمروها شويه من الفوق زيدوا حمروها، كيما انا هنا حمرتها شويه من الفوق.
ونخلوها تبرد مليح، وعاد نوجدوا لها لا كريم. لا كريم هنا ديت 2 ليمونات ونص، وديت صفار برك تاع بيض، ديت 2 مغارف مايزينا كبار بومبي، وديت الحليب. بغيت شغل نعبر معاكم بالغرام باش تعرفوا زعما اكزاكتومون شحال درت، خاطش كاين اللي ملي كبير كاين اللي صغير كاين. جاتني 158 غرام ماشي ملي تاع سيترون، جو سيترون، وزدت كملت فوقها بالحليب راهي 458. زعما ديري كاع 500 ولا نص يوطور تاع حليب ما يهمش، على خاطر شغل المايزينا هي اللي تقلك لا كريم. كاع تزيدي الحليب ولا تنقصي، المايزينا هي اللي تقلك لا كريم. درت هنا 5 مغارف تاع سكر، ودرت صفار برك تاع البيض، و2 مغارف كبار تاع مايزينا بومبي. والسكر يبقى اختياري، كاين اللي يبغي حلو كاين اللي يبغي شويه، سيرتو من زعما شغل حامض. انا درت 5، جات هذيك هي. نخلطوا كل شيء بارد في بارد، عاد نحطوها فوق النار حتى تتقالي لا كريم مليح. هنا من تتقال نوخرها على النار، وندير فيها مورسو صغير تاع دهان. وانا هنا درت كولورون اليمونتير ملون غذائي اصفر باش يعطيني شويه هذيك لا كولور صفراء لا كريم تاعي. هذا اختياري، تبغي ديريه تبغي ما ديريش. وخلطت مليح. من بعد هي هكا حاميه والكاطو تاعي بارد، فرغتها ديريكتومون فوقه. تبغوا تخلوا لا كريم حتى تبرد، غطوها فيلم اليمونتير وحطوها في فريجيدير حتى تبرد مليح. من بعد عاد ديروها الكاطو تاعكم، ما كاش مشكل. شاولا اذا دارت لك هذيك الجلفه من الفوق ولا جمدت لك بزاف، عاودي زعما شغل غير ضربيها كما نقولوا بالخلاط كهربائي، غير هكا شويه باش تولي تعاود تنطلق كما نقولوا وتولي اون كريم. انا فرغتها وهي هكا حاميه والكاطو راه بارد، وخليتها بردت لي مليح. عاد وجدت لا مورينغ هذيك. لا مورينغ ديت السكر، درت 120 غرام تاع سكر نورمال، ماشي سكر غلاس، ماشي سكر رطب، سكر حبيبات عادي. دونك 120 غرام. وديت 2 بياض بيض، درت لهم غير رشه تاع ملح وقعدت نضرب فيهم. كي داروا هذيك الرغوه قعدت نضيف داك السكر تاعي 120 غرام على دفعات شغل غير بشويه، وخليت الباتر يخدم حتى تحصلت على مورينغ. كي تشوفيها تلمع صاي حبسي. الكاطو تاعي شوفوا لا كريم هذيك بردت مليح. بديت نزوق بهاد درت في لابوشادوي هذاك لا مورينغ وبديت نزوق. ما عندكش لابوشادوي زعما ولا ما بغيتيش تستعمليها، تنجميك شغل ديري لا كريم خطره واحده كيما راني درت هكا في الوسط، وديري غير بالمغرف هاد الحركات كيما هكا، تبقي تخبطي باش يجيك الشكل شباب. هنا من بعد ما درت هذا الشكل كيما هكا، حكمت الشاليمو وقعدت نحرك في هذاك السكر من الفوق باش تجيني هذيك لا كولور شغل دوري. اللي ما عندها الشاليمو تنجم تدخلها ديريكتومون في الفوق، تشعل عليها من الفوق قد ما تحمر لها لا مورينغ. كيما انا بديت هنايا بالشاليمو، من شغل كملي الغاز تاعه صاي كملي، كملت شغل زدت حمرتها في الفوق، شعلت عليها غير من الفوق. وهذا هو الشكل النهائي تاعها. ومادام تخلوها زعما شغل تبرد مليح، لا كريم تجمد تشد روحها مليح، ميم لا مورينغ تشد روحها مليح وتجيك شغل طريه وبنينه. زوقتها غير هكا ورقه تاع نعناع وهذيك ترونش دو سيترون هكا في الوسط، ودرت حداها شغل دي فلور هكا جون زعما وكاع باش يتبعوا زعما لا كولور تاع السيترون. وردات هادو قلت لكم في البدايه تاع الفيديو شغل شللتهم وقطرتهم مليح، عاد زوقت بيهم. هنا شوفوا لاباط راهي رقيقه ماهيش غليظه كما نقولوا. المهم جات طريه وجات بنينه. انا بعدا حوحوشه كاروحو عجبتني، ان شاء الله نتوما تجربوها تاني وتعجبكم. هنا قسمت معكم مورسو، شاولا نغبنت راني شاده التليفون كاميري بجهه وراني بالفرشيطه تاني بجهه. دونك هذه تاني تجي في رمضان ان شاء الله يا ربي في السهره، ديروها تسهروا عليها. الله يدخلها علينا وعليكم ان شاء الله بالصحه والهنا، وربي ان شاء الله يرفد هذا الوباء من عنده يا ربي ان شاء الله في القريب العاجل، ونصوموا وتصوموا بالصحه والهنا ان شاء الله يا ربي. وخليت لكم الراحه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.